السلام عليكم. باختصار هذا هو الحائط اللي غادي نخدم عليه اليوم. شوفوا هذا النموذج ديال الحائط، ما صبغناه ما والو، وانا تعمدت ما نصبغوش لانني بغيت نعيش تحدي ديال انني نرد هاد الجداريه روعه من المكان. وشوفوا كيفاش غتولي. لاحظوا هاد الجمال ديال المنظر الطبيعي اللي رسمت، وعيشوا معايا تحديات في هذا الفيديو. بلا شك المنظر كان رائع. غادي نعيشوا رحلة فنية مليئة بالمتعة والتشويق والاستفادة. يلا معايا. في البداية المركزات اللونية يعني لاتانت، وهذا الملون راه هو اللي كنزيدو على صباغة الكاوتشو، وبوحدو ما نقدرش نخدم به لانه كيتمحى بالماء. مجرد ما نديرو عليه الماء كيتمحى. ولاحظوا هاد الصباغه الكاوتشو اللي غادي ندمجها معاه ودرجه اللون اللي غنبدا بها. والرولو دائما في الحوائط راه كنحتاج ليه، خصوصا الا كان الحائط عالي بحال هذا. كندير عصا كنستعن بها الا كان الحائط مثل هذا عالي، كتنفعني جدا في هذه العمليه ديال طلاء لون السماء. درجه اللون فيه كيف ما شفتوا الازرق والبنفسجي، ومعاه صباغه الكاوتشو البيضاء. كنصبغ واحد المساحه من السماء اللي كنحددها بالقياس العيني فقط، لان هذه العمليه غنتبعها تخطيط لعناصر هذا المنظر. نخفف اللون على مستوى خط الافق اللي غيكون في محاذاة للجبال، بإضافة اللون الأبيض على الدرجة الأولى ديال الأزرق. ولاحظوا فين غادي ندير اللون الأبيض هنا، يعني تصور بأن هذه المساحة غتكون مضيئة، خصوصا مني كنكون كنخدم على الصورة. وأنا دائما كنحاول نحتمل التدرجات اللونية في المنظر، يعني فين كيكون اللون خفيف وفين كيكون اللون قوي. هاد المساحة اللي كنلون فيها كلها فيها اللون خفيف من نفس درجة اللون اللي درت في الأول، غير كنضيف عليه الأبيض فقط. ولاحظوا العملية ديال تخفيف اللون بإضافة الأبيض وبالفرشاة العارضة. كنحاول ندمج هاد اللون مع الدرجة الأولى ديال اللون الأزرق باش يذوب هاد اللون، لأن من بعد مني كتجي الألوان القوية ما كتبقاش تبان هاد الدرجة ما مدموجاش مع الحائط. وهاد المسألة حاولوا ما أمكن حتى هي تفهموها، لأن ماشي ضروري ندمج اللون إدماج قوي، يكفي أنني نضيف ألوان قوية كتقضي على اللون اللي ما كيكونش مدموج على الألوان الأخرى. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد المسألة. نحاول دائما نعاود نكرر اللون، لأن هاد الحائط فيه الجريفي، والجريفي صعيبة في العمل، لذلك كنحاول نكرر اللون باش يدخل في الحائط وتبان القوة ديالو. لاحظوا العملية ديال التكرار فيها جهد كبير وفيها مشقة، ولكن الصبر والمحبة ديال العمل دائما كنحاول نخدم بحب باش ننجز ونتقن العمل ديالي. لاحظوا عملية الإدماج راه خفيفة كيف ما كتشوفوا، لأن كيف ما قلت أذكر مني كتجي الألوان القوية بعد هذا اللون الخفيف ما كتبقاش تبان هذه العملية ديال الإدماج تماما، كيولي يبان اللون داخل اللون. ومع ذلك نحاول ندمج ونعاود العملية ديال الإدماج بسرعة. الآن درجة اللون الأزرق غيرتها، طبيعة الحال راه في لونين، اللون الأزرق والبنفسجي. غادي نحاول البحيرة اللي غنساب عليها الشلال نخطط ليها المساحة اللي غتكون فيها ونلونها كيف ما كتشوف بالفرشاة. وممكن ندير هاد العملية حتى بالرولو، ولكن مني كنختار شي فرشاة كبيرة راه كتعطيني مساحة أكبر في الطلاء كيف ما كتشوفوا تماما. نحاول دائما تكون العملية ديال الطلاء قوية وندخل اللون للحائط باش يبان. شوفوا المساحة اللي كنلون فيها، وشوفوا التخطيط. دائما نحدد الأبعاد. راني الآن لحد الآن باقي ما خططتش العناصر اللي هي الجبال والأشجار، باقي ما خططتهاش
ولكن بالعين المجردة كنحاول نشوف أي مساحة اللي غيكون مثلا فيها البحيرة أو الجبل بالعين ديالي. من بعد كتجي عملية التخطيط. عملية الآن طلع البحيرة الأولى أو الوسط اللي غيكون ينساب فيها الشلال الأول باللون تيركواز، الأولى درجة اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض لتحت، الثانية الأزرق والأخضر والأبيض. وشوفوا المساحة اللي كنلون فيها. الآن مني درت الخلفيات غادي ندير التخطيط ديالي الجبال والأشجار باللون الأسود. كتجيني العملية ديال التخطيط سهلة باش نباشر الرسم والعمل ديالي بكل سهولة. ولاحظوا كيفاش درت العملية ديال الخلفية اللي هي رسم السماء ورسم البحيرة لتحت اللي غينساب فيها الشلال، باش مني نخطط ما نلقاش صعوبة في التلوين. الآن غتبدا عملية توزيع السحب. ولاحظوا درجة اللون اللي درت في السماء اللي قلت لكم بأنه خفيف على لون السماء، دمجته كيبان كأنه سحاب. علاش؟ لأن الألوان اللي درت هي اللي طفات من القوة ديالو. من بعد غادي ما يبقاش يبان مني ندير الألوان الأخرى ديال الجبال. لاحظوا ضربات السحب باللون الأبيض والأزرق والأخضر خفيف. ولاحظوا هاد المساحة فيها لون تيركواز خفيف، لأن هاد الخلفية ديال السحب كتبان كأنها بعيدة، لذلك اختاريت لها لون تيركواز مع الأبيض باش يبان أو تبان السحب ضبابية في المنظر. وأنا هاد الشكل باغيه بهاد الصفة، يكون يعني تكون السحب بعيدة وضبابية. ولكن الآن مني غنبدا نوزع في هاد اللون غتبان السحب قريبة، لون بنفسجي وأبيض. ولاحظوا راه ما بقاوش اللون البنفسجي هنا مع الأبيض، ديروا خفيف باش يبان اللون الأبيض مع البنفسجي خفيف كأنها سحب مضللة. من بعد غادي نبدا نعطيها في الإضاءة. شوفوا المساحة اللي درت في السحب فوق الجبال ووسط الجبال. الآن اللون الأبيض نجيب فرشاة كيف ما شفتوا، فرشاة شيئا ما متوسطة، ونحاول نعطي الإضاءة للسحب على الجهة اليسرى. ولاحظوا كيفاش غنضرب ضربات اللون الأبيض على الجوانب ديال السحب على الجهة اليسرى وبصفة خفيفة، يعني ما كنتعمقش في اللون، ما كندخلش باللون الأبيض بقوة، كنديرو من الجوانب باش تبان إضاءة فقط بضربات خفيفة. ولاحظوا العملية ديال تدوير هاد الضربات باش تعطيني الإضاءة في السحب. كذلك بالنسبة للمجموعة ديال السحب اللي على الجهة اليسرى في محاذاة الجبال. ولاحظوا درجة اللون اللي كتشوفوا فيها الأبيض مع أبيض وبنفسجي في الخلفية. هاد اللون بمجرد ما نبدا نوزع في لون الظل غادا تتغير في الرؤية تماما. لذلك كنصحكم دائما او نرجع لنفس القاعدة اللي كنقول لكم، هي ان اختيار اللون المناسب راه كيعطي دقة وقوة في رسم المناظر الطبيعية. هذه المسألة لا بد منها. لذلك حاولوا تختاروا الألوان بدقة، ماشي أي لون نوظفوا واحد المساحة ولا في واحد العنصر. الآن غنبدا نوزع في ألوان الخلفيات ديال الجبال، لون رمادي وبنفسجي مع أبيض غنديرو في الجبال اللي في الخلفية. نبدا الآن بتوزيع اللون، درت درجة ديال اللون غنبدا نوزعو. أي فرشاة تكون غير عريضة بين وبين غتعطيني هاد العمل السهل. نزيد على نفس الدرجة اللي درت في الجبل اللي في الخلفية الأسود والأزرق والبنفسجي مع الأخضر على الجهة اليمنى. لاحظوا كيفاش غنبدا نلعب بالألوان بسهولة، يعني ما غنلقاش صعوبة في الاختيار ديال اللون. بمجرد ما نشد الدرجة الأولى غنبدا نزيد وننقص. الآن نفس الطبقة ضفت عليها الأسود والبنفسجي مرة أخرى وعطيتها للجبل اللي في الجهة اليسرى. راه نفس التركيبة. أقول دائما بأن التركيبة اللي كنخدم بها هي السر فين كاين؟ في إضافة ألوان أخرى ونقص ألوان أخرى.
باش نعطي الدرجة اللي كنحتاج ليها بالضبط. الآن نوزع هذا اللون بأي فرشاة. نوزع اللون ديال الجبل، ولاحظوا العملية الأولى اللي كندير ديال توزيع لون الظل راه هي السر الثاني اللي كيعطيني الجمال والدقة والواقعية والإتقان في المناظر الطبيعية. على الجهة اليسرى غنضيف الأسود مرة أخرى والبنفسجي، بحيث غادي نحاول ما أمكن يكون اللون لا يشبه اللون، رغم أنكم كتشوفوا نفس اللون، درجة اللون اللي على الجهة اليمنى ماشي هي درجة اللون الآخر. الآن غنجيب لون رمادي مع أزرق ورمادي وبنفسجي، ونحاول ندخله في الجبال باش ندير واحد التضليل خفيف من الفوق. بعد ما وزعت ألوان الظل الأولى غنقسم العمل ديالي كيف ما كتشوفوا تقريبا لشي 3 أقسام. نبدأ بالمرحلة الأولى اللي هي الجبال، نحاول ندير لها ألوان الظل والضوء، ثم ننطلق للقسم الآخر اللي هو الأشجار، وهكذا باش ما نتعبش في العمل. وتقسيم العمل من أساسيات رسم المناظر الطبيعية، وخصوصا الجداريات، لأن الجداريات متعبة وشاقة في العمل، كتبغي منكم صبر وكتبغي منكم ترتيب للعمل. الآن غادي نضيف التضليل الأول، ثم غادي نخفف اللون ديال الجبل بإضافة الأبيض، ونحاول نديرو بالفرشاة. لاحظوا الجرات اللي كنجر بالفرشاة، فرشاة مسطحة كتعطيني الموتيف ديالي والانعكاسات الضوئية اللي كتكون في الجبال. نحاول نكرر دائما العملية ونلعب باللون، يعني نضيف الأبيض ونقص الأزرق أو الرمادي، وهكذا. نحاول مرة أخرى نضيف اللون الأبيض ونبقى نلعب بهذه العملية ديال الإضافة والنقص حتى نحظى بالموتيف ونحظى بالواقعية ديال الجبل. لاحظوا العملية ديال جر الفرشاة بسلاسة كيف ما كتشوفوا، راه ما كنوركش وما كنضغطش على الفرشاة باش تعطيني الموتيف وتعطيني التحديدات ديال الجبل. ودرت هذا اللون فوق اللون الأول اللي درته ترميد. الآن غنجيب اللون بنفسجي وأبيض وأزرق وتيركواز. أزرق درته مع الأسود والبنفسجي، وضفت البنفسجي والأبيض. لاحظوا درجة اللون. غنبدأ الآن نعطي في تفاصيل للجبل الكبير اللي كاين هنا، اللي درت فيه اللون الأسود والبنفسجي والأزرق. غنحاول نعطي التفاصيل ديالي على الجهة اليسرى بالنسبة للجبل، باعتبار أن الإضاءة دائما جاية على الجهة اليسرى. ولاحظوا ضربات وجرات الفرشاة. كنحاول دائما نحترم قانون الإضاءة وتوزيع الألوان بكل دقة، ودائما عملية الجر ديال الفرشاة كتساعدني بشكل كبير في تحديد الموتيف. الموتيف هو تقاسيم ضربات ديال تفاصيل الجبال، العناصر اللي هي جبال أو أشجار. لاحظوا كيفاش غنبدأ نغزل هاد الضربات ونداخل ما بين التفاصيل باش نصنع موتيف حقيقي للجبل. وهذه غير المرحلة الأولى. شوفوا درجة اللون، راه كاين تما بنفسجي، كاين تيركواز، كاين أبيض، كاين أسود، يعني تقريبا شي 4 ألوان دمجتها وعطاتني هذا اللون. ودائما إلا لاحظتوا شوفوا اللون راه من عائلة المنظر، يعني ما كنجيبش شي ألوان من شي منظر آخر. دائما كتوحي لي الألوان اللي كنخدم بها بأنها من نفس عائلة أي عنصر. اللي في الجبال في الخلفية مثلا راه هاد اللون يعني فيه جزء من دوك الجبال اللي على الجهة اليمنى كذلك، يعني نفس الألوان كنخدم بها، إلا أنني كنضيف ألوان أخرى كنقص ألوان أخرى بكل بساطة. الجهة اليمنى اللي بقات فيها الظل ديال الجبل
كندير لون رمادي وازرق، رمادي يعني ابيض واسود، وكنضيف عليه ازرق وبنفسجي كيعطي هاد الدرجه. كنحاول غير ندوز الفرشاة بضربات خفيفه باش تعطيه رفلي او انعكاس ديال التضاريس اللي كيكونوا في الجبل، ومعطياهم الاضاءه العكسيه اللي كتكون على جهه الظل. وقلت او سبق لي وقلت بان اي عنصر في المنظر الطبيعي رغم ان زاويه الظل فيه راه كيكون حتى هي فيها واحد الانعكاس طفيف ديال الالوان اخرى رغم انه ظل. لاحظوا الان اللون الاخضر وبنفسجي وابيض، لاحظوا درجه اللون كيفاش دايره. غنحاول بالفرشاة مسطحه ندير خطوط كيف ما كتشوفوا مموجه، غتصنع لي اولا واحد الاضاءه عامه في هذا الجبل اللي على الجهه اليمنى، وهذه غير المرحله الاولى ديال توزيع الاضاءه. من بعد غتجي تفاصيل دقيقه غتدخل في هذه الاضاءه، وبهذه العمليه كنحاول نحدد الجزء اللي فيه الاضاءه والجزء اللي كيبقى فيه الظل بعمليه بسيطه. وانتم كتلاحظوا العمليه ديال التوزيع، كندير اللون ونشد الفرشاة مسطحه وكنحاول نمررها بسلاسه. نعاود نضيف اللون الاخضر والازرق تيركواز والاصفر كريم او الاوكر، نبدل اللون كيف ما شفتوا، نغير اللون بنفس يعني التركيبه اللونيه مع اضافه للون اخر. شفتوا اللون الاصفر عفوا ضفته ما كانش في التركيبه الاولى. الان غندخل اللون الابيض والاصفر، ولاحظوا كيفاش غندخلو من الفوق. غنضرب في الجهه اللي فيها الاضاءه باش ندير بعض الحشائش واشجار غتبان بعيده بضربات، لاحظوا براس الفرشاة. هذه العمليه الثانيه ديال الاضاءه. العمليه الاولى درتها بحركه بسيطه، درت الفرشاة مسطحه وجبت اللون. الان العمليه اللي غتحتاج شويه دقه، نضرب فيها ضربات من هنا وهناك باش نبين الاضاءه العامه اللي غتكون في المنظر. مره اخرى لون تيركواز وازرق واخضر نحاول نعطيه في الجهه اللي فيها الظل في الجبل، والازرق كذلك. لاحظوا العمليه باش كيف ما قلت حتى الجهه ديال الظل تحظى بزاويه الانعكاس. الان اللون الاخضر غادي نحاول ندخله في الجبل، نديرو بخطوط. لاحظوا كيفاش كندير بالفرشاة، لاحظوا حاولوا تشوفوا عمليه الفرشاة. فرشاة مسطحه كيف ما كتشوفوا كتساعدني بشكل كبير في توضيح المعالم ديال التفاصيل في الجبل. نحاول نوزع اللون الاخضر في مساحات فقط، ما كنعممهاش، لان هاد الجبال مثل هاد الجبال كتكون فيها الخضره. لاحظوا الجبل المحاذي ليه غادي بفرشاة مسطحه، لاحظوا جرات فقط، كنجر بالفرشاة باش ندير اضاءه باللون الاخضر اللي غتكون عباره عن مروج في الجبل. من بعد غنرجع لها باش ندير تضاريس اخرى وتفاصيل اخرى. الان اللون الاسود والاخضر، لاحظوا قوه اللون. غنوزعوا الان في الاشجار. بعد ما خدمت الجبال ديالي غنبدا الان في الاشجار، اللون الاسود والاخضر. كل المساحات اللي فيها الاشجار غادي نوزع فيها لون الظل. ولاحظوا بما فيها حتى الصخور اللي غتكون محاذيه للاشجار، حتى هي غادي نحاول، ولكن غنعزل لها لون، نحاول حتى هي ندمجها في التوزيع مع الاشجار، ولكن غنختار لها كيف ما قلت لون اخر اللي هو الاسود والاخضر والاحمر. هو هذا اللون الاسود والاخضر والاحمر غنوزعوه في بلاصه الصخور، ونختار اي فرشاة. لاحظوا فين كاين اللون البرتقالي، هذيك صخور. الجهه اللي بقات فارغه صخور، كذلك الجهه لتحت احجار وصخور. مساحات اللي بقات فارغه غنحاول نملأها بالصخور اللي غادي نساب عليها الشلال. وبهكذا كتشوفوا العمليه سهله. مساحه هنا
اللي بقات فارغة كذلك الجهة اليسرى كذلك. ولاحظوا مني كنوزع اللون المناسب ديال الظل كتسهل العملية ديال توزيع الإضاءة. الآن غنبدأ بالأشجار، اللون الأخضر كيف ما شفتوا، والأصفر والأسود والأخضر. الأسود والأخضر اللي درتو في الظل غندمجو مع هاد اللونين اللي هما الأصفر والأخضر، ونديرو إضاءة بنفس الفرشاة. نحاول دائما هاد اللون الأخضر نضربو من الفوق باش تبان الإضاءة، ونخلي مساحة ديال الظل بين يا إما في المساحات ديال الأشجار اللي كندير أو لتحت مباشرة، ولكن على العموم من الفوق ديال كل كتلة ديال الأشجار من الفوق كنبين الإضاءة من الفوق كيف ما شفتوا، وكنمشي متسلسل كنرابط اللون من التحت حتى الفوق باش تبان يعني راه كتلة من الأشجار أو غابات في سفاح الجبال كيف ما كتشوفوا. كنحاول نرابط هاد الضربات ديال الأشجار باش تبان غابات، وما غاديش تبان حتى غادي تشوفوا المنظر كامل، لأن العملية ديال التوزيع كتحتاج واحد الدقة وذكاء باش يعني نحققوا هاد المسألة. لاحظوا هاد اللون ولاحظوا الفرشاة نفس اللون، يعني باش نبين لكم اللون كي داير. من بعد راه غادي يجي لون آخر اللي غيعطي إضاءة. نمشي للكتلة الأخرى ديال عنصر الأشجار في هذا المنظر، ثم كتلاحظوا بأنني مني كنوزع اللون الأخضر كنخلي شي مساحات ديال الظل تحت، ولكن ما نكدسش الألوان، لأن بعض الإخوان كيبغيو يديروا هذه العملية كيلقاو فيها صعوبة، لأن عملية مباشرة توزيع هاد الأشجار ما كيعرفوش لا ما كيتقنوهاش بهذا المفهوم، يعني كيكدس الألوان تكديس. لاحظوا العملية ديال الضرب، كنحاول نضرب بطرف الفرشاة وبخفة، ماشي نكدس الألوان يعني نضرب في نفس الجهة، نضرب في هذه الجهة ننتقل للجهة الأخرى نرجع للجهة اللي بديت منها، وهكذا وبضربات ذكية بحيث كتبان الضربة راها شجرة أو موتيف ديال شجرة بما تحمل الكلمة كأنها صورة. وهذه عملية خفيفة كتحتاج غير مهارة وذكاء، وانا كنقول لأحبابي دائما يكرروا هذه العمليات باش يكتشفوا السر ديال كل ضربة، لأن الضربة تحتاج إلى سر، ما يمكنش أي واحد يضرب باش يحقق الموتيف. هنا غنزيد الأبيض والأصفر باش نخفف اللون اللي درت الأخضر ونعطي الإضاءة ديالي بكل سلاسة بنفس الفرشاة وعلى نفس الباليط. كنوزع هذا اللون، لاحظوا كنضرب اللون الأخضر اللي هو مضيء من الفوق، ونحاول نعطي الإضاءة بشكل سهل وبسيط. لاحظوا كيفاش كندير الضربة ديال الفرشاة بخفة باش تبقى العملية ديال توزيع الإضاءة باينة وواضحة. وإلا لاحظتوا بأن اللون الأخضر هنا ما كنغمقش على لون الظل بلون الضوء، لا كندير لون الضوء في مساحة وكنحتفظ بلون الظل باين كما تلاحظون تماما، لأن إلا درت اللون ديال الإضاءة فوق لون الظل كامل ما غاديش نحقق داك التدرج اللوني وما غاداش تبان لي الإضاءة في المنظر. لذلك كنحاول نخدم بحذر وبضربات خفيفة وهكذا. لاحظوا العملية ديال توزيع الإضاءة على الجوانب باش تبان الإضاءة على الأشجار. نتوما كتلاحظوا العملية كيفاش كتباشر والضربات كيفاش كتكون بسهولة وبسلاسة على رؤوس هاد الجبال المعشوشبة. شيئا فشيئا كتظهر يعني واقعية المنظر ودقة المنظر وبخطوات بسيطة جدا. لاحظوا كنحاول دائما الإضاءة نبرزها من الفوق باش يبان العمق ديال الظل تحت والتدرج ديال الظل إلى أسفل الجبال أو الصخور عفوا. لاحظوا العملية، نحاول نضرب من الفوق، وحتى هذا اللون الأخير اللي درت ديال الإضاءة غادي نحاول ندخله في الجبل باش يعطي حتى هو رفلي وانعكاس على الجبل، لأن كل عنصر في المنظر كيجر من العنصر الآخر
لأن الترابط اللوني في المناظر الطبيعية هو سر الجمال ديال النظرة إلى المناظر الطبيعية أو النظرة إلى المناظر الطبيعية. بعد ما أعطيت الإضاءة للأشجار في هذا المنظر، غنحاول نبدأ المرحلة الأخرى اللي هي توزيع ما تبقى من الإضاءة على الصخور. وقبل منها غادي نحاول ندخل في تفاصيل الجبل، ندير فيه حتى هو الحشائش والخضرة، لا الجبل اللي على الجهة اليسرى ولا الجبل اللي على الوسط، نفس الطبقة ديال اللون اللي درت الأخير باش نعطي إضاءة. لاحظوا كيفاش غتبان بمجرد ما غنوزع اللون الأخضر على هاد الجبل اللي وسط. ضربات خفيفة نحاول نديرها كخطوط مموجة ومترابطة ومتشابكة باش تبان كأنها أشجار وغابات، لأن هاد الجبال راه كبيرة في المناظر كيف ما كتشوفوا، كبيرة، أشجار كتبان فيها صغيرة جدا لعظمتها. نحاول دائما ندير نفس الطبقة ديال اللون. لاحظوا غندخل بها حتى في الجزء اللي فيه الظل. وقلت بأن دائما الجزء اللي كيكون مظلم في العنصر الطبيعي، جبل أو شجرة، ضروري حتى هو كياخد واحد النسبة ديال الرفلي أو الانعكاس. نحاول دائما ندير خطوط مموجة متشابكة ننهي بها المنظر. الآن اللون الأبيض غادي نحاول ننهي به المساحة اللي فيها الإضاءة أو التفاصيل على الجهة اليسرى. ولاحظوا هذا اللون الأبيض راه مدخل فيه البنفسجي، ماشي دايرو لوحده، لأن الأصل في هذاك اللون اللي داير أنا في التفاصيل ديال الجبل فيه بنفسجي، فيه أزرق، فيه رمادي. الآن الأزرق والأخضر والتيركواز غادي نحاول نوزعو في المساحة ديال الظل ديال الجبل اللي على الجهة اليمنى كيف ما قلت الآن. يعني حتى هو نديرو ليه الانعكاس. الجزء اللي بقى مظلم ما يمكنش نخليه بوحدو، غادي يبان غير موافق وغير متوازي مع الإضاءة اللي فيه، لذلك خاصو حتى هو انعكاس ضوئي ياخدو باش يدخل ويدوب في الألوان ديال الإضاءة. ثم كتشوفوا كل ضربة عندها معنى في المنظر الطبيعي، ما يمكنش تكون الضربة بدون فائدة. لذلك الفنان اللي عنده خبرة كيعرف بأن كل ضربة راه عندها قيمة في العمل الفني. الآن غادي نوزع لون فيه بنفسجي وأزرق وأبيض وأسود. لاحظوا كيفاش غنديروا في المساحات المظلمة في الصخور، غنضربوا بخفة، والجرة ديال الفرشاة غتكون خفيفة باش يبان حتى هو كيف ما قلت رفلي أو انعكاس ضوئي خفيف كيكون في المساحات ديال الظل داخل مساحات الظل. لاحظوا الضربات الخفيفة وما نضغطش على اللون. لاحظوا راني ما كنضغطش على اللون، لأن مجرد ما نضغط غادي يبان اللون قوي وتولي تبان إضاءة، وهذا ما لا نريده، لأن هاد المساحة راه ظل، خاص حتى الروف اللي فيها يكون ظل. الآن غنجيب تركيبة أخرى من اللون بوردو واللون بنفسجي واللون أصفر أوكر وأبيض، غادي ندمجهم. نحاول ندمج اللي دمجت فيهم راه مفيد. ندمج الأبيض مع الأحمر أو الأصفر مع البنفسجي راح يعطيني داكشي اللي بغيت. غادي نمشي للصخور باش نعطيه إضاءة من الفوق. لاحظوا بجرات مسطحة بالفرشاة، ونحاول في الهزة ديال اللون اللي هزيتو في اللون راه مزيان. هزيت الأصفر مع الأحمر مزيان، هزيت الأبيض مع البنفسجي والأصفر مزيان، هزيت الأحمر مع البنفسجي مزيان، وهكذا. ونحاول في ديك الهزة ديال الفرشاة نضيف لون على لون، كيعطيني واحد التداخل لوني رائع عجيب غتشوفوه الآن في هاد الأحجار اللي غتكون على الشلال. دائما كنعطي الإضاءة من الفوق بجرات سهلة بسيطة مسطحة. لاحظوا كنخلي جزء لتحت مظلم، كندير الإضاءة من الفوق. لاحظوا بكل سلاسة، راه كيف ما كتشوفوها تماما،
ما ضفت عليها حتى شي حاجة. الآن غادي نمشي للصخور اللي شادة على الأشجار. لاحظوا راه بين اللون تما الأصفر أوكر مع الأحمر بوردو. الأحمر بوردو يعني القرمزي أو بما يسمى في لهجة المغاربة روج مراكش. حنا كنقولوا لها روج مراكش، واللون خليط من الأحمر والبنفسجي. لاحظوا كنعاود ندير عملية ديال الخلط ديال الألوان مرة أخرى، وحاولوا تشوفوا الفرشاة كيفاش دايرة مسطحة سهلة. غندير الأبيض والبنفسجي باش نعطي إضاءة للصخور من الفوق. لاحظوا إن صح التعبير كندير لسعات أو لحسات باللون من الفوق باش يعطي إضاءة رفلي. ولاحظوا هاد العملية كتبين رسم واقعي إلى أبعد حدود، وهي بكل بساطة عملية سهلة. كنتمنى تكونوا كتستافدوا وكتاخدوا الفوائد من هاد الفيديو. كنتمنى. نحاول مرة أخرى نضيف اللون الأبيض والأصفر من الفوق، ونرجع للصخور اللي في الجوانب باش ندير الأحمر والأصفر. لاحظوا الأحمر أو روج مراكش، والأصفر أوكر المذهب أو كريم. لاحظوا كيفاش كيبان من بعيد. وحاولت نتعمد باش نخلي هاد الدرجة ديال اللون في الصخور اللي بعيدة، لأن الانعكاس الضوئي كنحظى بها نفس الزوايا اللي كتكون قريبة باش تبان. ومع ذلك حتى البعد أحيانا كنعطي لسعات ضوئية كتبان، ما ننساهاش من الإضاءة ديالها. لاحظوا الضربات. الآن اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض مع التيركواز اللي دمجت فيه الأزرق والأخضر والأبيض. نحاول نديرو انعكاس ضوئي على الجهة ديال الصخور اللي تحت الأشجار. لاحظوا غنمشي على طول الخط باش ندير هاد الرفلي. لاحظوا الضربة من الفوق لتحت بجرات ضربات. نحاول ندير فيها الانعكاس. غندير هاد الدرجة ونتبعها درجة ثانية ودرجة ثالثة اللي غندير فيها الأسود والأخضر. وكذلك نمشي لجهة الشلال حتى هي نعطيها اللون أزرق والبنفسجي، ونعطي الإضاءة للجوانب ديال الصخور باش تبين لي انسياب مياه الشلال. كذلك الانعكاسات الضوئية ديال البحيرة باللون أبيض وأزرق. لاحظوا راه ماشي أبيض 100%، أبيض وأزرق. ثم ندير الشلال باللون أبيض وأزرق على طول هذا الخط اللي فيه الصخور، وكذلك الصخور اللي تحت الجبال. لاحظوا العملية ديال توزيع الشلال بالفرشاة العريضة. نحاول ندير واحد العملية وحركة بالفرشاة غتبين لي الموتيف أو الشكل ديال الشلال اللي منساب به. وكل السر في حركة الفرشاة وفي المسك ديال الفرشاة باش نحظى دائما بالواقعية في المناظر الطبيعية. راها غير لمسات يا أحبابي، لمسات خفيفة. نحاول نتعامل مع الفرشاة بذكاء. نتمنى مرة أخرى تكونوا كتستافدوا تاخذوا فوائد، لأن الفيديو ثمين جدا غيعرفوه الاختصاص الناس الفنانة اللي كيتذوقوا ويعشقوا هذا الفن. لاحظوا العملية ديال توزيع الشلال بضربات خفيفة. وهذا اللون كيف ما شفتوا راه لون أزرق وأبيض. لاحظوا الضربات ديال اللون. من بعد غندير فوقه اللون الأبيض باش نعطي الإضاءة الأخيرة لهاد الشلالات. لاحظوا العملية ديال الضرب من التحت ومن الفوق باش ندير الشلال والمياه المنسابة من التحت. بهكذا نكون نجزت منظر طبيعي ولا أروع بخطوات بسيطة. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا في هذه الحلقة. ما تنسوش الضغط على زر لايك، اشتراك في القناة، والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم ليعم المحتوى الهادف. وتحية طيبة لكل متتبعي قناة مصدق رسم. السلام عليكم ورحمة الله
وبركاته.